كاين شي حاجه. وسول ندخل السلام عليكم شنو هما لي زوفر اللي عندكم اكطوالمون، بغيت نعرف. راه انا ايتيديون، ولا راه انا خريج مثلا المدرسه الفلانيه، ولا راه عندي لا ليسانس كذا، ولا راه انا عندي جو سوي تكنيسيان سبيسياليزي قريت باك بلس دو في ليستيا، ولا قريت في لي فيستي، ولا في اي ايكول. داكوغ. واش لو ستاج فو شيرشي ان ستاج ريمونيري؟ لا، لا ما بغيتوش ريمونيري، نتقاتل مع الزمان. يتسوفي نمشي لابس غير سروال نقي وقميجه زوينه، وماشي بالضروره نمشي سيني لابس زارا ولابس ما عرفت ستراديفاغوس وصباط نبان واعر. لا، لبستي غير نقي. شي الله يمشي يشري حوايجي من البال، كنقولها لكم سيروا شريو حوايجكم من البال يكونوا نقيين، وتمشيو بريزونطابل لي زونتربريز، ولا تمشيو دوزو لي زونتروتيان، احسن ما انك تمشي تشري، تمشي تكلف سكتو. تكون الا كنتي ما فحالكش داركم ما فحالهمش باش يشريو لك لبسات واعرين. راه كاينين الناس من والو عباد الله وصلوا لحوايج كبارين، ما نتعلقش فين نتفلق. داكوغ سيل فو بلي. راه ماشي عيب تشري حوايجك من البال، راه ماشي عيب تمشي في طاكسي ولا في طوبيس، هادشي راه ماشي عيب. راه صابونه ديال درهم وروبيني ديال الماء كافي باش انني نكون نقي. ماشي بالضروره نمشي نشري ريحه ب 700 درهم. انا باقي خصني با كيعطيني باش نمشي في الترونسبور، وامي باقي كتعطيني باش ناكل في الزنقه، ومشي انا نتعلق فين نتفلق. والوالد راه خصني واحد 1000 درهم باش نتكسى، باش نشري صباط ونشري كذا على ود الخدمه. لا سيدي، نمشي نشريهم من البال، ويكونوا نخيين ومحددين وصباطي مسيري وبيس ان لوف. والبنات لا ميم شوز، ماشي بالضروره نسوق كمارتي ونتماكيه باش نمشي ندوز. سي با اوبليغاتوار. سكي اوبليغاتوار سي سكو فوز افي لا، ماشي سكو فوز افي لا. سا جو فو لدي. المهم شنو عندك في دماغك، راسك شنو فيه. واش كتعرف تهضر، واش عندك الكاريزما، واش كتعرف تجلس. داكوغ. بزاف د الحاجات. الوغ هادو حوايج ما غاديش نقدر نوريهم لكم في اللايف. هادو حوايج تنتمنى دو فون دو كور نتلاقاكم ونوريكم شي حوايج لايف. بغيتكم توليو كتمرسوا. بغيت نبقى هاد لي لايف ما بغيتهمش يبقاو لايف، بغيتو يوليو نبداو نتجمعوا. الله يجينا نبقاو نتجمعوا في الهواء الطلق. داكوغ. نتلقاو نجلسوا في جرده حنايا، ما نمشيو القهوه نخسروا فلوس، ما نمشيو للسينما نخسروا فلوس، ما نمشيو للريستوران نخسروا فلوس. نتلاقاو في الهواء الطلق في الجرده ديال الدوله، نجلسوا وندير معاكم دي زيكزارسيس وتعلموا. داكوغ. وتعلموا كيفاش دوزو لي زونتروتيان. دونك بغيتو تعرفوني انا شكون، ها انا شكون. سولتوني على عمري قلت لكم، على اشنو قريت كنقول لكم. شنو كنخدم حاليا. انا اكطوالمون جو سوي ريسبونسابل كوميرسيال شارجي دافير اي بريسكريبتور. داكوغ. نفسرها لكم شنو هي ريسبونسابل كوميرسيال. شنو الخدمه ديالي؟ الخدمه ديالي هي انني كنمشي عند البيرو ديتود، كنعرف شنو هما لي بروجي اللي كاينين ديال البني اللي كاينين، ديال لي بروجي لي غون بروجي اللي كاينين في المغرب حاليا، سواء كانوا دي زوتيل، سواء كانوا مسارح، سواء كانوا سونتر كوميرسيال، اي حاجه. كنعرف كل بيرو ديتود شنو البروجي اللي شاد كيدير ليه ليتود. انا شنو الخدمه ديالي؟ انني كنمشي تنقول له السلام عليكم، انا فلانه جيت كنبريزونطي خمسه ديال لي برودوي، عندي البرودوي هذا وهذا وهذا. كندافع على البرودوي ديالي. هاد البرودوي بغيتو دوز، الله يخليك في هاد البروجي وهاد البروجي وهاد البروجي وهاد البروجي وهاد البروجي. داكوغ. كنقنع بان البرودوي ديالي سي ان بون برودوي باش يتكتب في داك لو بروجي. منين تيخرج هذاك لو بروجي كنرجع عندك بردو تنقول له هذا البروجي شكون الشركه اللي شداتو، شكون اللي غادي يدير ليه البني، شكون اللي غيدير البلومبري، شكون اللي يدير طنجار، شكون اللي يدير الصباغه، شكون اللي يدير. يقول لي ها الشركات اللي شدوه. كنمشي انا الا كانوا هذوك الشركات اصلا كليان ديالي، مزيان ساهله. كنمشي كنشد معاهم لافير، كندير لهم دوفي، ها بشحال بغيت نخدم معاكم لافير، تنقدم معاهم الشغل. كان شركه جديده كنمشي نقدم له نفسي. السلام عليكم، انتم شركه جديده وانا فورنيسور جديد، جيت باش نقول لكم راه داك البرودوي اللي خرج في داك البروجي راه عندي، ونتفاهم معكم وراه ندير معكم مزيان وراه نطلقكم في الخلاص وكذا. داكوغ. الخدمه ديال ان كوميرسيال. اوكي. كندير اوسي دو لا فورماسيون في لو دومين هذا، يعني كنمشيو عند لي بيرو ديتود كنديروا فورماسيون على لي برودوي باسكو حنا عندنا دي برودوي كي سون تكنيك. دونك كنديروا لهم فورماسيون على لي برودوي، على الجديد، لان المجال ديالنا كله فيه الجديد. كل عام كتخرج شي حاجه جديده كنديروا لهم. كيجي الفورنيسور من برا كنمشيو نديهم عند الناس، كنديروا لهم فورماسيون على داك البرودوي باش كيخرجوه. داكوغ. هذا هو الميتي ديالي حاليا. وهذا الميتي الثاني اللي هو الكوتشينغ، سي ان ميتي اللي بديتو في 2013. يعني اون فوا شديت الماستر ديالي بديت كندخل في الكوتشينغ بروفيسيونيل. وباش نقول لكم الكوتشينغ ما جيتش درتو عن اختيار، ودرتو حيت كانوا اساتذه تيقريوني في لو ان سي جي بلا ما نذكر السميه ديالهم باش ما نسماش رانا كندير البوبليسيتي. قالوا لي مانا انت عندك بزاف د الحوايج مزيانين تقدري تمشي اوطون كو كوتش بعيد. دونك عندي اساتذه اللي شجعوني على هذه القضيه، ومازال لحد الان كيشجعوني. جو كونت لا سهل الله العام الجاي ندير اون فورماسيون لحقه وطريقه علاش باش يولي عندي ان دوكيومون كي سيرتيفي كو جو سوي كوتش. حيت في
داكوغ. علاش؟ حيت دابا انا تنخدم غير اون فريلانس، كنخدم مع الناس اللي تعرفوني وهذا، ولكن كاينين دي بواط، كاينين دي سوسيتي تيقول لك خاصك ضروري يكون عندك كان ديبلوم ولا شي حاجه سيرتيفيكا. واخا انا ما كنتش كنبقى نمشي ندير لي فورماسيون باش تكون عندي سيرتيفيكا، مي وصلت لواحد لو مومون لان جو سوي اوبليجي دافوار سيرتيفيكا لا باش نقدر نخدم اكثر. داكوغ. مي ما كنجلسش مربع يديا، نتعلم هنا ونتعلم هنا، ونقلب في انترنت ونقرا هذا ونشوف هذا الكوتش اش كيقول وهذا الكوتش كيقول شنو الجديد في هذه وشنو الجديد في هذه وشنو. داكوغ. هادي هي انا. عندكم شي اسئله اخرى بغيتو تسولوهم ليا؟ لا تنقرا لي كومونتير لا تكونوا قلتوا لي شي حاجه ما جاوبتكمش عليها. بونسوار اختي منال. J'ai aimé votre personnalité et c'est la première fois que je vois un live. Non, savoir qu'est-ce que vous faites. هادشي جاوبت عليه بلاتي. نشوف واش قلتو شي حاجه. تبارك الله عليه. ميرسي بور لي كونساي لو ميور لايف. جو زون بري. واو. ما كرهتش كل صباح نتصنت ليك حيت فريمون استفدت منك. مرحبا. منى حلوة والسعيد. ميرسي اختي بزاف. باش فوزون بخي. واش زارا عندك سيني؟ ماشي قضيه واش زارا عندي سيني، انا عطيت دي زيكزامبل سيل فو بلاي. راه قلت لكم ما تنبغيش نسيتي لي مارك باش ما نكونش كندير البوبليسيتي. راه سي با ان تروك سيني او با سيني. سي با ان سيني. انايا عطيت غير مثال غير باش نوصل لك. والفكره عندي هو من حاجه بسيطه نقدر نبان واعر، ماشي بالضروره تكون شي حاجه واو باش نبان واعر. هذا هو الغرض اللي كان عندي. تبارك الله عليه. هضرتك كتموتيفي الانسان. وي هذا هو لو بوت ديالي، سي دو فو موتيفي. ميرسي بوكو. شجعتيني بزاف باش ندير بزاف ديال الحوايج. تري بيان. وشي دابا هاد الهضره هي اللي تنبغي نسمع. بغيت الشجاعه بغيت الشجاعه. شوفوا خدموا هادي، خدموا لاله السنطيحه. خرجوا عينيكم، خرجوا داكشي اللي عندكم لداخل عباد الله. ما تخليوش تسدوا ديالي وتبقاو تقولوا لا جو بو با، لا ما عنديش كندير، لا هادي. حيدوا ديك لا وردوها. غندير، غنفيق، غنقلب، غنقرا، غنبحث، غنسول. سيل فو بلي. سناء كيوين. كيفاش خاص يكون مون كومبورتمون فيزيك في لي زونتروتيان وكيفاش نيفيتي الحركات اللي كدير باليدين كتبين ستريس ديالي. اول حاجه ستريس باش تغلبوا عليه هي لا ريسبيراسيون. لا ريسبيراسيون مهمه جدا. وفي لونتروتيان تعلموا ما نقفزش، ما نطرطاش، ما نفرفرش في الجواب. نجلس زين. لو ريكروتور كيسولني وانا مرتاح بحال تنهضر مع صاحبي اللي في الحومه ولا صاحبتي اللي جارتي اللي كنجلس نكون مرتاح. كنقول يكون عندك كاريزما. يكون كاريزما عندك بمعنى غادي نجلس ماشي غنبقى جالس حيدوا منكم داك لو تيك ديال الرجل فيها بوزاز ولا نبقى جالس وها. عادي نقدر نجلس مربع يديا ماشي مشكله. سي با ان بروبليم. نقدر نجلس وانا متكي الا كان قدامي ان بيغ ولا شي طبله نتكي عليها. سي با ان بروبليم. حيدوا منكم كاع لي سين دو اللي ممكن يكونوا ديال بحال كيما قلت لكم ديال تحراك الرجل ولا ديال الصبعان خدام. هاد لي سين كلهم اسيدو لي زيفيتي. خصكم تعلموا تحكموا فيهم حيت هادو كياكلوا لكم بزاف من الطاقه اللي كتكونوا جايبينها معاكم. هذيك تزعزعه اليدين كتحيد لك 70% من الكونسونطراسيون اللي كتكون عندك جاي ديرها في لونتروتيان. الجلسه راه حنا هضرنا عليها القبيله. جلسه عاديه نكون جالس بوزي محترم نفسي، ماشي نكون جالس معنز موقف ظهري صحه والكرسي انا هنا هو بعيد. لا اسيي فو ميتر اليز، ميتي فو اليز. الا كان الكرسي عندك اللي غتجلس عليه ماشي مرتاح نقول لي الله يخليك راه لا شيز لي با اليز اسكو جو بو شانجي دو شيز. راه ما فيها حتى شي عيب. داكوغ. الا واش داك الريكروتور شافها عيب بيني وبينكم عندكم تجلسوا ديروا معاه في الخدمه. مم. آه. وماشي عيب انكم تكونوا كدوزو لونتروتيان تهضروا بيديكم بحال انا كنت بغيت شويه كنهضر معاكم وكنحرك يديا. لو جيستوال ماشي شي حاجه صعيبه، ماشي شي حاجه بلوتو عيب. اشنو كديري في حياتك؟ اشنو قريتي؟ دونك انا قلت لكم اشنو قريت. جابيت او غابه سونتر فيل ناري. ما عنديش الزهر. جاوبوني هادشي ما فهمتش علاش ما عندك. شكرا لك الاخت سي محمد عيش. كاين حتى مشكل مرحبا تو في كوا دون لا في. ايوا هادشي جاوبنا عليه. واش دابا انا غادي نبقى كل مره تسولوني في السؤال؟ ميرسي بوكو اختي. ممكن تعاونيني الا كان ممكن افوف فو مونفويي اون بريفي سيل فو بلاي. اختي نقد نهضر معاك في البريفي صراحه عجبني كلامك زوين بغيت نستافد منك. مرحبا يا با بروبليم.
بلا ما تقول لي واش ممكن نصيفطك في بريفي، كتبوا اللي بغيتو. عندي ديبلوم تكنيسيان في الديسان دو باتيمون، مي كنت كنتمنى ندوز ستاج بزاف وتعلم مزيان. انا بحال في الافكار ما كيهمنيش الصالير، مي المشكل ساكنه في الخميسات، لا صح لا صحه لا فليسات. حتى عييت 3 سنين، مي دابا درت محل البيع والشراء، مي مازال كنتمنى نحقق الطموح ديالي، نكمل في الدومين ديالي. نعيمه، ماشي مشكل انك قريتي ديسان باتيمون وحليتي محل كتبيعي الحوايج، سي با ان بروبليم، داكوغ. شحال من واحد كتلقاي طبيب وحالتك الزرت، ما يبقاش فيكم الحال. انتي ساكنه في الخميسات، ساكنه في الخميسات، انا كنعرف بزاف ديال البنات ساكنين في الخميسات وخدامين في الرباط. ساكنين في الحي الجامعي، ولا ساكنين في بيت المعرفه اللي هو سيتي يونيفرسيتير. كنعرف بنات ساكنين مثلا كيكريو دار، هما 3 ولا 4 البنات، تيكريو دار وحده وتيسكنوا فيها، داكوغ. دونك ماشي مشكل، انا اللي نقدر نفيدك هو ان هذا المحل هذا الا كان كيدخل لك شي بركه مزيان، اش تكون مطوره، خلي المحل، داكوغ. حطي فيه شي حد قريب اللي يقدر يقابل لك المحل، تدوري معاه فهمتيني بشي بركه. وفي نفس الوقت انت عندك واحد المدخول، هذاك المدخول تقدري به ولا تخلصي به مثلا داك الكرا اللي غادي تكوني كاريه، الا بغيتي بيان سور تكملي في لو دومين ديال ديسان باتيمون. هذه فكره. شنو لي شين في يوتيوب اللي مزيانين في الديفلوبمون بيرسونيل، سينو لي زي بوكس في الميم دومين؟ D'accord, Khalid Malki. Je peux vous répondre à cette question juste après. Donc, je vais la noter. Chaîne YouTube. Chaîne YouTube. Développement personnel. كاينه واحد السيده كتعجبني نتفرج فيها مره هي نهيد، داك الكوتش نهيد كتعجبني. أه... الاي بوكس، بالاي بوكس في الديفلوبمون بيرسونيل. داكوغ، غنعطيك دي نو ديال دي نيفو. سي خالد، تقدر تعطيني لو نيفو ديالك؟ الله يخليك، لو نيفو ديتود ولا سكو فو فيت دون لا في، جوست باش نقدر حتى لي بوك اللي غنعطيك يكونوا في لو ميم نيفو، باش ما نعطيكش شي حاجه اقل من النيفو ديالك اولا شي حاجه عاوتاني فوق النيفو ديالك ونوضرك. الوغ انا جالسه هاد العام ما كندير والو، من غدا غنفيق وغنبقى نقلب نتعلم شي حاجه. تري بيان، تري بيان، هادي حاجه تتفرح. تري بيان، برافو امل. نو، ما تقدرش تعرب. نو، ما تقدرش تربع يديك. نو واي، شكون قال لك ما تقدرش تربع يديك؟ كيف ولا دي؟ انا شحال مره جي باسي دي زونتروتيان افيك لي بغا كروزي، مي ماشي كندخل كنربع يديا، دونك جيساي دو مي ميتر اليز، كنربع يديا مره، نرخف يديا مره، دونك جو سي ان بو فهمتي، كنديرها بطريقه فهمتيني، فوالا كنهضر نحرك يديا مره نشوف راسي غادي نتوضر وغنبقى غير كنشلبط بيديا، جو كروز لي بغا بواحد الطريقه فهمتيني، كاريزماتيك كوم جي دي. ومره اخرى نطلقهم غير هكا شادهم، ماشي تنقول لك لونتروتيان كامل دوزو بلي بغا كروزي. at the best life ever. See you so far. I am proud of you. Merci Nono. Nouna. Nouna الحلوة, merci beaucoup. Je suis en train de noter ce que vous dites. والله العظيم إلا j'aime. مرحبا. moi aussi صراحة في صراحة moi aussi صراحة فكري صراحة كنت تكتبوا راه دا حبيتكم دابا حيت قلتو كتكتبوا، حيت اول لايف قلت لكم الله يخليكم ملي ندخل لشي لايف ونبدا تنهضر حتى ورقه وستيلو بقاو تكتبوا اش كنقول، لان راه كنهضر بزاف د الحوايج الا فوا باش حتى حاجه ما تزقلوها. دونك ديجا هذا ان كونساي ديالي سمعتوه وتبعتوه، برافو عليكم البنات. عطينا لو سيت، عطينا لو سيت. اين سيت غنعطيكم، واين سيت كتهضروا عليه. عفاك خلي هاد اللايف ما تمسحيش حتى يصبح، حتى الصباح ونتفرج. دابا راه قتلني النعاس وما سخيتش بكم. ما غنمسحوش، لا لي لايف ما تمسحهمش، كنخليهم اونغيستري. نو فوزون فيت با. ما قلتيش لينا ديك السيت الفرنسي، راه قلت لكم في الاخر غنصيفطوا حتى يسالي لو لايف وغنكتبوا لكم وغنصيفطوا لكم، كونوا هانيين. امال فوزي اختي، هضري لنا على لي زونتروتيان. واخا شوف واش كتبتها، اييه كتبتها. J'ai un diplôme de technicien d'informatique maintenant دايرة infirmière deuxième année. وكنشوف العلاقة بين هاد لي دو ديبلوم.
وهو بيني وبينك فرمليه شكل، والانفورماتيك شكل. العلاقه بيناتهم العلاقه بينات فرمليه وتكنيسيان انفورماتيك. اللي كيبان لي انك تكوني واحد الفرمليه كي بو جيري مزيان زعما تو سكي انفورماتيك، يعني حتى في الخدمه ديالك تقدري تكوني منظمه في هذه الناحيه. مي سينون l'infirmerie مع je vois pas de rapport. Manel, je vais vous envoyer un message privé et j'ai vraiment besoin de votre conseil et tout. Il n'y a pas de problème. Envoyez-moi ce que vous voulez. بشرى انا سمحت في الدار والعشاء وعجبني اللايف يا ربي. ما تسمحيش هاد المره جاي انتي والدار وتفرجوا في اللايف ماشي غير بوحدك. D'accord, moi je vous demande bien sûr d'inviter toute votre famille à suivre le live, ça me gêne pas parce que ما كنقولش شي حاجه عيب. اختي انا باك بلس 3 ايكونومي، عطيني شي حاجه في النيفو ديالي. امال فوزي، امال فوزي بغيتي شي حاجه اللي هياش كيفاش شي حاجه في النيفو ديالك؟ ما فهمتش علاش كتهضري. باك بلس 5 ingénieur informatique Miage. Ah, vous avez fait Miage, 4 ans d'expérience, très bien. D'accord, alors je vais le noter. Mhm. Mia, j'ai proposé à leur faire des cours, mais bon. Madame, je vais vous envoyer un message privé. Mhm. ممكن تخلي هاد اللايف في الجروب جاني النعاس. Y a pas de problème. Y a pas de problème. غنخلي لكم لو لايف شحال الساعة بعدا؟ 11 وثلث ما شاء الله. شحال هادي؟ ساعة وثلث وانا خدامة دوك لوك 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 لوك. ما كتقعداش تا انا. السلامة. بون نحاول نزرب شوية الناس اللي بغاو ينعسوا. قلتوا لي لو سيت ديال لي ديالوغ غادي نصيفطو لكم. قلتوا لي لا بريزونطاسيون لا بريزون ديالي درتها، هدرت على لاج ديالي، على شنو قريت، على شنو لي فورماسيون ديالي، على شنو الخدمه اللي كندير دابا. فوالا قلتوا لي شنو جو سوي كوتش. وي جو سوي كوتش في الديفلوبمون بيرسونيل و... وكنت كندير اوسي ومازال كندير دي كور في دي زيكول. ما غنسيتيش لي نوم باش حيت ما تنبغيش ندير بوبليسيتي. كندير دي كور كندير دو لا فورماسيون في دي كور ديال تو سكي كومونيكاسيون جي ار اش جيستيون دو ستريس. فوالا دونك بليزيور روبريك كنخدم عليهم في ديفيرون زيكول ديفيرون ايتابليسمون. لا جيستيون دو ستريس، دونك لا جيستيون دو ستريس هذا بوحدو سي ان سوجي خاصنا عليه حصه. داكوغ دونك جو في لو زابي حيت فيه بزاف ما يتقال. انا عطيتكم كيلكو سين ا ريسبكتي، قلت لكم لو سوف حيت تكونوا كتريسبيريو مزيان. ملي نكون كنهضر ما نهضرش بزربه، نهضر بشويه ماشي تاني نهضر ثقيل ميت، مي نهضر ونعبر كلامي وما تخدموش بلو لونغاج الزنقه، لو فرونسي لو لارغو ديال الزنقه. داكوغ خضروا بان فرونسي كوريكت. كلمه اللي خاصها تقال في ان اونتروتيان، كلمه اللي تنقولها مع بيني وبين صحابي نو بحال ديك ايكوتي نو ديك ما خصهاش تقال. هذاك الشيء راه ما كيدارش، هذاك سي لو لارغو. هذيك هضره زنقاويه، هذيك هضره كنقولها مع صحابي ما تنقولهاش في ان اونتروتيان. قلت لو ريكروتور جامي جو لو توتوا، ديما تنخدم فو وكنخدم مع مسيو ولا مدام على حساب شكون قدامي. لي جيست ديال تخربيق بستيلو، رجلي كتحنقز، كنحك هنا كنحك هنا، كنلعب في شعري جو سي با كوا، كنبقى نتقاد داكشي كله. اسيي دو ليفيتي، اسيي دو فو ميتر اليز، نكون جالس اون بوزيسيون مرتاحه باش ما نعياش. يعني فريمون جلسه كونفورتابل، ماشي بالضروره ندير رجل على رجل. داكوغ نقدر نجلس رجلي مجموعين عادي. فوالا كوا شنو هاني كتبت. فوالا سولتني حنا قبيله قالت لي شنو خصنا نكتبوا في لو فورمولير ملي تيقول لك هضر على راسك. الوغ ملي كتهضر على راسك سي بلوتو كتهضر على لي كومبيتونس ديالك. داكوغ ملي كتهضر بارلي نو دو فو كتهضر على لي كومبيتونس ديالك، على لي بوين فور ديالك. Je suis par exemple une bonne communicatrice, je sais gérer, voilà, كنقدر انني نخدم ان جروب. يعني حاول ديما تلعب على لي مو بوزيتيف اللي غيخليو لو ريكروتور يتيريو ليه، يتيريو يعني يتيريو الانتباه ديالو.
فوالا كتقرا الكتوبه، تقول بان في لو طون ليبر ديالي تعجبني نقرا دي ليفر. كي دير سبور تقول بانك كدير سبور. كتميتريزي لو تي. Je suis désolée, le téléphone a sonné. Apparemment تقطعت la conversation. Alors je vais appeler ma. سمحوا لي غادي نعيد ندوز واحد لابيل تليفونيك دغيا ونكمل معكم. كنهضر في التليفون. انا ماشي في التليفون عندي واحد لو لايف وي. كن... اه مع في واحد لو جروب. جو في دي انترفونسيون. نعم. مم. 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 صافي. مم. انت مجرمين تشوف. Ouais, ouais, ça marche. Yalla, salut, ouais. Bye. Scusa, scusa. C'était ma tante, je suis désolée parce qu'عيطت لي في هذا النيميرو اي مكنليش نحبس معاكم. شنو كنت كنهضر عاودو بلا باش تراجم. دونك كنا كنهضروا على لو فورمولير اللي تيعطيوك تكتبو، تيعطيوك في ان انتروتيان تيقول لك هضر على راسك. دونك فوالا، دونك هضروا ايسي دو بارلي ماشي كو دي شوز بوزيتيف، مي هضروا غيالمون غير هي الحاجه اللي تكتبوها في لو فورمولير كتهضروا عليها ما تكونش شي حاجه غير كتخترعوها. فريمون قول الحقيقه. علاش غتجيب هاد الدوره يقدر يقول لك ان جور واو vous nous avez dit في لو فورمولير comme quoi vous êtes ceci ولا vous êtes cela et que réellement ملي خدمتي معنا ما شفناش فيك هاد القضيه. داكوغ. دونك سيل فو بلاي داكشي اللي كتكتبوه ما نعرمش، ماشي بالضروره نعرم. نقدر دون كيلكو لين اون 3 4 لين نكتب فريمون ليسونسييل ونكتب داكشي اللي انا كاين، ماشي غير نقول نيمبورت كوا. وسيل فو بلاي فيت تري اتونسيون لي فوت دورتوغراف. داكوغ. فيت تري اتونسيون لي فوت دورتوغراف. الوغ شنو هاد لا ريبونس جاوبت عليها. Comment passer un entretien? Et ouais, comment passer un entretien? Un entretien, ça se prépare, mes chéris, mes chers, ça se prépare, d'accord? Un entretien, c'est facile. Ben, vous pose la question, on vous dit présentez-vous. أول حاجة donc vous vous présentez. أنا فلان، لاج ديالي، فين ساكن، شنو قريت، وعلاش اختاريت هاد القراية، علاش درتها. داكوغ. كتقول الحقيقة، لي زيكسبيريونس اللي درت هادي، درت هادي، درت هادي، درت هادي، درت هادي. ما داكش دي زيكسبيريونس سي با غاف. كدوز ان ستاج باش دير، دونك كتقول بانني بغيت ندوز ان ستاج باش بور voilà avoir de l'expérience professionnelle, approfondir mes connaissances. Quoi d'autre? مشى حتى le mot que je voulais dire مشى ليا. C'est que plutôt حيدو بلا باش تراجع. مشى ليا le mot. Je vais essayer de le dire autrement. مشى ليا le mot. Ça arrive. C'est que بغيت les connaissances, voilà les connaissances اللي تعلمتهم اللي قريتهم بغيت نحاول نطبقهم على ارض الواقع. بون فوالا دونك مشى ليا هاد فوالا سي سكو جو فولي vous dire. Et puis par la suite on commence à vous poser des questions. Par exemple, pourquoi vous avez choisi هاد le poste. Voilà. اختاريتي داك لو بوست مثلا جو سي با على حساب لو بوست. علاش اختاريتو؟ تتقول علاش اختاريتي هذاك لو بوست، ها علاش اختاريتو. ماشي نهضر بزاف، ماشي بالضروره لا كونتيتي. s'il vous plaît, c'est pas la quantité qui compte, c'est la qualité de ce que vous dites. وما تنساوش الغوكروتور ديما راه تيشدك من لسانك، راه داكشي اللي كتقول راه تيتسجل عنده هنا ولا تيتسجل عنده في الورقه. دونك واحد النهار الا قلتي لي شي حاجه وغير كذبتي عليه غادي يشدك منها. فوالا دونك كوا دوطخ. دونك
دونك تتبريزونتي راسك، كتبريزونتي الباركور ديالك، تيسولك على هكذا، من بعد كيبقاو يطرحوا عليكم دي كيستيون سي جامي سوسي ولا سي جامي سولا. داكور. دونك pour bien répondre à la question, je préfère نحط لكم des cas de figure ou là des exemples d'entretien ونديروا لهم le traitement. D'accord. C'est-à-dire غنحط قدامي شي واحد je commencerai à lui faire l'entretien وà travers les réponses ديالو غنبداو نصحوا شنو الحوايج اللي قالهم خصهم يتقالوا، شنو الحوايج اللي قالوا ما خصهمش يتقالوا في داك لو كا، وشنو يقدر يقول في بلاصتهم. داكور. حيت ما كاينش ان اونتروتيان اكزامبل اللي خاصنا نشدو هذاك لونتروتيان هو اللي خاصنا نديرو ليه كوبي كولي، يديروا الميدسان ويديروا الانجينيور ويديروا الجزار ويديروا النجار ويديروا لا. راه كل بوست وعنده دي كيسيون ديالو. لي كيسيون اللي كيتعاودوا كاملين هما بريزونطاسيون ديالك وديال القرايه ديالك ولي زيكسبيريونس بروفيسيونيل ديالك، وعلاش اختاريتي هاد لو بوست، وعلاش اختاريتي هاد لا سوسيتي. داكوغ. وشنو تتنتظر، شنو الانتظار ديالك، شنو كتنتظر من هاد لو بوست. داكوغ. ولا من هاد الشركه. فوالا هاد هما الاسئله اللي كيف كنقولوا اللي كيكونوا دائما. دوطخ كيستيون كيطرحوا عليك بارابور لو بوست اللي اختاريتي. شنو اخر الاسئله اللي ممكن تطرح عليك؟ داكوغ. شي حد صيفط لي ميساج هو خصني نوض باش نقراه. دونك شنو اخر؟ qu'est-ce qu'on peut poser encore comme question. Alors بالله مشيت انا راجل. واش ضروري اي كونتاكت مع الغوكريتور؟ ما فهمتش الكيسيون ديالك رنين. وعلاش Voilà, voilà. Merci pour la question. علاش on va te choisir toi et pas d'autres. هنا فين خصكم vous devez apprendre à bien vous vendre. تعرف تبيع لو بروفيل ديالك. هادشي باش قلت لكم راه ما يمكنش يكون ان انتروتيان اكزامبل، حيت سولون لو بروفيل هنا هذاك الشيء اللي كتكون كتبتيه انت في الفورمولير ديال بريزونطيفو ولا كي سون لي كومبيتونس، كتلعب على دوك لي كومبيتونس. شي فات السؤال كتلعب على دوك لي كومبيتونس. داكوغ. كتلعب عليهم مزيان. خاصك تبين راسك انك واحد الانسان راسو خفيف و tu es là pour apprendre et que فهمتيني تعرف تخدم en groupe, tu es persévérant, donc il faut utiliser des adjectifs اللي غادي يخليو لو ريكروتور ديالك انه يختارك انت وما يختارش الاخرين. خالد. défaut. Alors dites-moi c'est quoi le défaut. الا قلت انا شي خطا oui vous pouvez me corriger. شنو le défaut? c'est quoi le défaut? سي خالد كتبتي لي ديفو، ما فهمتش شنو بغيتي تقصد ليا بكلمه ديفو. Non, parmi les questions d'entretien qui يقول لك quels sont vos défauts. Ben oui, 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 c'est vrai. Ben, il faut les dire. Si vous êtes nerveux, vous devez le dire. Mais بيني وبينكم évitez de تعطيو des défauts اللي يقدروا influencer ليك بلاصتك في داك لا سوسيتي. Évitez de dire je suis timide. حيت la timidité ما كيبغيها حد. D'accord. Bon, je vais vous préparer. Ce qu'on va faire, le mieux, c'est que je vais vous préparer une petite liste. Alors, attends, je vais le noter parce que je me sèche. Je vais préparer une petite liste ديال شنو الحوايج اللي vous devez vraiment les éviter في l'entretien. Voilà. كوكو انا يلا جيت. علاش كتهضروا؟ هي يا هدى. جيتي يا بنيتي حتى لدابا وكتقول لي علاش كتهضروا؟ ولاري. بون. الوغ هضرنا على لونتروتيان. دابا خصني نصيفط لكم لو سيت، وخصني سي خالد نعطيه دي شين يوتيوب في الديفلوبمون بيرسونيل. سي خالد سي فو فولي غنعطيك دي ليان
تقدر تفرج فيهم اون باراليل الا قدرتي تسنى شي شويه بون ماشي دابا tout de suite. Je suis en train de préparer ma vidéo le développement personnel. Bon, c'est pas tout de suite, c'est dans quelques semaines. حيت ما بغيتش نعطي un contenu n'importe quoi, خصني نعطي un contenu consistant ولا بلاش. Ce que ونقول لكم واحد القضيه، شتي سوغ انترنت راه تلقاو تقريبا كلشي. داكوغ il suffit تدخل غير نعطيك كلمه تدخل sur جوجل وتكتب مثلا غير ce que je dois éviter lors d'un entretien و vous allez voir que غتلقى واحد العالم ديال داكوغ les erreurs à ne pas commettre etc. ممكن ترجعي تقراي من كومونتير شكون معايا؟ مريم هادو الضحى. الوغ فين كان مريم الضحى؟ نرجعو نقراو لي كومونتير ديالك علاش لا. مريم الضحى. اختي انا بروميير اني في لو اس تي filière de commercialisation et de communication. عندي مشكل في لا لونغ، بغيت نصيحة باش نطلع النيفو ديالي. اي ميرسي بوكو مريم. ما غنجاوبكش انا على هذا السؤال، ماشي حيت ما بغيتش نجاوبك، غادي ندير امتحان لهاد الناس اللي حاضرين معنا دابا وسمعوني القبيله، لان جي دوني اون ريبونس بارابور لهاد القضيه ديال qu'est-ce que vous pouvez faire pour améliorer votre niveau. Alors qui peut répondre à cette question s'il vous plaît باش ما داكوغ s'il vous plaît باش ما يبقاوش عاوتاني هاد لي لايف ديالي غير هكاك. الا كنتو غتعلموا منهم شي حاجه تشدوها. alors qui peut répondre à la question ديال اشنو خاص نديرو pour améliorer le niveau ديال la langue. باش دابا نعطيكم quelques des trucs que vous pouvez bien sûr éviter euh, في l'entretien. يلا شي واحد يجاوبها. Les personnes qui m'ont envoyé des questions privées, je vais les lire après le live s'il vous plaît. ولا ما قدرتش نقراهم كلهم اليوم نجاوبكم عليهم دوما ان شاء الله، باش ما تقلقوش مني تقولوا هاد السيده دافع علينا كبير ولا شي حاجه. Lecture des romans pour débutants, voire ماشي لي رومون، ما مشيتي بعيد السي خالد، مشيتي لنا لي رومون كاع انت. قلنا غير دي تروك الله يجي، غير دي ريفو ولا دي توا شي حاجه اللي تكون غتعجبك الله يجعلك. ما تقرا لي غير اون ريفو. نعطيكم اكزامبل، قراو مثلا تيل قراو فون دو ماروك، قراو واخا يكون جوا ماشي بالضروره غوما. سي غالي بديتي تدخل عليا الناس. لي غومون باقي الحال، الناس اللي مولفه على القرايه واخا يقراو لي غومون وي، من الناس اللي بشويه بشويه يقراو غير دي بيتي تروك، دي بيتي ليفر دو ريان دو تو يسرحوا فيهم السنه. وما تقراوش افوا باس. نقرا اوت فوا دون ما شامبر، ندخل ونشد ان ليفر ونبدا نقرا، ماشي نصدع الناس، mais نقرا اوت فوا. باسكو quand vous lisez à haute voix, voilà اللسان ديالك تيتمرس. Rédaction, voir les films. Donc lecture, rédaction et voir les films. Tu peux lire des dialogues en français, plus écouter des chansons avec paroles. Bien, voilà, très bien. Voilà. واش يا صديقاتي شحال ديال الاجوبه عطاوك هاد الناس؟ والله العظيم الا راكم شديتو معايا شي حاجه باش نتعلمو نيفو فرنسا، خصنا نسمعو لي ميوزيك باغ اكزومبل في لا لونغ اللي بغينا نتعلمو ليها. اي بيان نتفرجوا في دي فيلم فيهم لا لونغ فوالا. يكون كيما قلت لكم، يكون مثلا فيلم باللغه الفرنسيه وعنده داك لو سوتيتراج، دوك الكتبه اللي كتكون لتحت كاينه الكتبه، باش في نفس الوقت كتصنت وكتقرا. lecture, écouter les chansons et lire des paroles en français. Voilà, lire des journaux et des magazines et entendre de la musique avec les paroles. Voilà, كنتصنت وكنقرا لي بارول. كنتصنت وكنقرا لي باردون، كنتصنت وكنقرا لي بارول باش كندير، باش كنعرف كيفاش كتكتب الحاجه وكنعرف نطقها. En français sur YouTube par exemple. Très bien.
لو سيت اللي فيه ديالوغ راه غنصيفط لكم في الاخر ديال الفيديو، قلتها وعاود قلتها وعاود قلتها. ميرسي بزاف بزاف، مرة كنسمع ليك، ميرسي بوكو بزاف ان شاء الله. تري بيان تري بيان تري بيان، فوالا. توصلت بواحد الميساج دابا بلا ما غنقرا لكم اشنو مكتوب فيه، مي مكتوب فيه بان واحد السيده ما غنذكرش سميتها لان احتراما للشخص ديالها، بانها عجبها هادشي اللي سمعت اليوم، ومن ابتداء من غدا قررت انها غادي تغير الطاقه السلبيه ديالها الى طاقه ايجابيه. انا كنفرح ملي كنسمع بحال هاد المسائل. داكوغ داكوغ. هاد السيده اللي صيفطات لي الميساج راه عارفه راسها، كنقول ليها انا غنصيفط لها دابا واحد لو ستيل اللي هو هذا، راه عارفه راسها. تنقول ليها الا كنتي باقا معايا في اللايف كنقول لها بغيت كل نهار تكتبي لي اشنو درتي، ميساج تصيفط لي اشنو درتي فيه. داكوغ، كل نهار تصيفط لي ميساج تقولي لي اشنو درتي. واش ممكن؟ منين تتفيقي الصباح حتى العشيه نعطيك. مازال معايا تري بيان. واش سمعتيني شنو قلت لك؟ واش تقدري كل نهار تصيفط لي ميساج كتقولي لي منين فقتي في الصباح حتى العشيه اش درتي؟ تري بيان، ديري هاد القضيه وغادي نوريك من طرافير داكشي اللي تكتبي لي كل نهار اش كديري، غنصححو شي حوايج ونقول لك ممكن ديري هادي وتحيدي هادي وتزيدي هادي. داكوغ. وتنطلب منكم الناس اللي معايا في اللايف، الا بغيتو ان هادو من الحوايج اللي تقدروا ديروهم، شريو ان بوتيت اجندا دو غين دو طون، مذكره ديال مول الحانوت اللي فيها اللي كتسوى 60 ريال ولا 100 ريال، وكتب داكشي اللي كدير كل نهار، خايب كان ولا زوين. كتب اليوم، نكتب لا دات الفوق ونكتب درت ودرت ودرت، ماشي تكتبها تقدر ما تكتبش التكست، تكتب لي شريطات درت ودرت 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 اليوم اثنين طق ندوز ثلاث درت ودرت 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 طق الاربع طن. داكوغ. وحاولوا تبقاو تصيفطوا لي هادشي. صيفط ليا مثلا كتب ليا لاندي، كتبوا بالدارجه كتبوا بالعربيه كتبوا بالفرنسيه باش ما كتبتوا. ما بقاش دابا ما غاديش يهمني الامر انني نبدا نلزم عليكم تكتبوا باللغه الفرنسيه، واخا جيمغي بيان انكم تكتبوا باللغه الفرنسيه الا بغيتوا تاميليور لي النوفو ديالكم. كتبوا باللغه العربيه الفصحى سي فو فولي بالدارجه، المهم هي باش تساعدوا على هاد القضيه. كتكتب لاندي، كتب ليا لاندي جودي نابورت كوا، غدا سامدي 17 ديسمبر هاش درت درت ودرت ودرت ودرت. ولا قدرتي كاع الواعر هو انك تصنف داك الحوايج اللي درتي، تصنف شنو هما الحوايج اللي درتيهم وانت مقتنع وعاجبك الحال درتيهم. داكوغ. واش الحوايج اللي درتيهم وانت ما عاملش راسك علاش درتيهم. داكوغ. هادو غادي ينفعونا بزاف كوم با بوسيبل، باش نعرفوا شنو هما الحوايج اللي غادي نحطوا عليهم، غادي نوركوا عليهم نزيدو نديفلوبوهم، وشنو هما الحوايج اللي غنلقاو لهم الطريق باش نزينوهم ولا نحيدوهم. داكوغ. اسيي دو فيغ سا، اسيي دو فيغ سا. كتبوا هادشي. داكوغ. بقاو تكتبوه سيل فو بلي. اللي عنده سمارت فون بلا ما يكتب ليا انا في الميساج، بقاو تاخذوا صوره وتصيفطوا ليا. جو بونس كو عندكم الميل ديالي، ما عندكمش صيفطوا ليا ان ميساج قولوا لي بغينا الميل ديال كمال، غنعطيكم الميل ديالي وتبداو تصيفطوا لي داكشي مثلا حتى اسبوعيا ماشي حتى كل نهار. تصيفط ليا مثلا فوالا سو كو جي في لا سيمين دو تيل جور او تيل جور، وصيفطوا لي داكشي غنشوفوا. غادي نقول لكم انايا شنو الحوايج الايجابيين وشنو الحوايج السلبيين، وغادي تشوفوا راسكم انكم انت غادي تبدا ترجع تقول في الاول الشهر كنت كندير كذا وكذا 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 وكذا، وهاد الحوايج ديفلوبيتهم، وكنت كندير كذا وهادو تعيدوا ما بقاوش حيت ما عندي ما ندير بهم، وهادو اللي كان خصهم يبقاو حنا زدنا فيهم. وزالي فوار سا فا شونجي بوكو دو شوز. داكوغ. دونك فيت سا اوسي، فيت سا. وحاجه اخرى، هذاك لو بوكان اللي غتكتبوا فيه داكشي خاصو يكون ان تروك كونفيدونسيال، تحت ما يشوفوا. سا سي ضروري هاد القضيه، ما يشوفوا حتى واحد. راه ماشي عيب يشوفوا شي حد، مي دو بريفيرونس ما يشوفوا حتى شي واحد. يكون ان تروك كونفيدونسيال، يكون معاك سي ان تروك اللي كتخرجوا معاك كل نهار. واحد البلا مشيتي جلستي في قهوه وطالع عليك الدم شي حاجه ديرونجاتك، نجبد نكتبها ضراني هادي وضراني هادي. درتي شي حاجه عجبتك نكتبها في البلاصه، نعبر على الاحساس ديالي ولا الرغبه ديالي في البلاصه ما ننساهاش. علاش كنقول لكم شريو انا جوندا ولا شي حاجه صغيره اللي تقدر تهزها معاك فين ما مشيتي. نسيتي غنقول نعطيكم فكره اخرى، نسيتي شي حاجه كنتي باغي تقولها ولا باغي ديرها وما هادش معاك لاجوندا، نسجلها اوديو في تليفوني ولا نكتبها ميساج لراسي وندير اونجستري في تليفوني ونخليها مكتوبه، ومنين ندخل الدار نجبد نقول قلت لراسي وسجلت على راسي كذا وقلت على راسي هذا الميساج، ونشدو نكتبو في داك لاجوندا. اي فوزالي فواغ، فوزالي فواغ. كنتحداكم الا ما كانش ان ديفلوبمون.
انطلاقا من هذه القضيه. منال سي بلي رجعي قراي مون ميساج. شكون اللي قالها لي؟ قالتها لي نجيوه، قالتها لي نجيوه. ليكتور لا ريداكسيون فوغ لي فيلم. هادشي اللي قلتي ياك. نشوفو قلتي شي حاجه اخرى نجيوه قبل هادشي نجيوه. سي ميو دو دير ان ديفو et de dire aussi la solution. Qu'est-ce que vous faites pour le corriger? C'est mieux de dire un défaut et de dire aussi la solution. يعني انتي تقولي ان ديفو عليك وشنو كديري باش تصلحيه. هادشي اللي بغيتي تقصديه نجوى. اسكو سي سا سكو تو فو دير نجوى باش نفهم. نجوى اسكو سي سا سكو تو فو دير باش نفهمك الله يرضي عليك. واش بغيتي تقولي انك تقولي ان ديفو عليك وشنو الحوايج اللي كديريهم ولا اللي كتخدمي عليهم باش تحاولي تحيديه؟ اسكو سي سا سكو تو فو دير؟ رجعي للنور. مازال نزيد نرجع للنور واخا. نجي سي مي دو دير ان ديفو. لا هادي قريناها. كوكو منال عاد دخلت. فاتني الاول مي با غاف راني غير شافره الكونيكسيون. جي ان بروبليم في لي زونتروتيان. كنبقى نفكر في بزاف ديال لي زيدي اي ريبونس وكنتلف دوكو كنتبلوكا. كنفكر في بزاف ديال لي زيدي ولي ريبونس. علاش كتفكري في بزاف ديال لي زيدي ولي ريبونس وانت كيتطرح عليك سؤال واحد؟ غير جاوبي على قد السؤال فقط. ما غاديش تزربي واش انت تفكري في واحد الجواب ديال واحد الحاجه مازال ما سولك على حد. بوكوا سو بريسيبيتي؟ علاش نزرب على راسي؟ ها اللي كنت كنقول لكم قبيله، كنقول لكم ما خصش بنادم يزرب على راسو. داكوغ غادي نجاوبك على هادشي ديالك بطريقه اخرى. داكوغ بالنسبه للناس اللي سولوني على لي زونتروتيان غنقول لكم شي حوايج اللي فو دوفي لي زيفيتي. اول حاجه يفو ماركي لا بوليتيس. نقول لكم واحد القضيه الله يرضي عليكم، وما تجيوش روطار. راه الا جيتي روطار فانا ما نجيش روطار وما نجيش بكري. داروا معايا نجي مع 9 نجي مع 9 الا ربع ولا مع 9 دقائق قسمين. ما نجيش مع 8 ونص ولا مع 8 وربع. ساعه ونص، نص ساعه ولا ساعه الا ربع وانا كنتسنى. نجي قبل لو رونديفو ديالي بربع ساعه كافيه ولا ب 20 دقيقه كافيه، لا اقل ولا اكثر. اكثر من هكا باسله. علاش؟ ما ننساش بان كاينين ناس قبل مني عندهم دي زونتروتيان مع 8 ونص. ما غاديش نزاحم انا اصحاب 8 ونص. داكوغ هادي وحده. الفو ماركي لا بوليتيس. خصني نكون مؤدب ومخلق وكنعرف نهضر. داكوغ وباشوش. هادشي ضروري يكون. لو ستيل فيستيمونتير ديالي. علاش كنت كنهضر قبيله على النقه ونكون نقيقي وكذا. ماشي بالضروره نكون لابس كوستيم كرافات. ماشي بالضروره البنات نكون لابسه ميني جيب مخزمه والشميز ديكولطي. راه ماشي الشميز ديكولطي ولا جيب مقزبه اللي غادي يخدموني. داكوغ نكون لابسه محترم ونقي. سريويل، قميجه، فيستا مزيانه. هذا ستيل فيستيمونتير بروفيسيونيل. الدراري لا ميم شوج. سروال، قميجه وفيست. ستيل فيستيمونتير بروبر. ماشي بالضروري يكون كلشي بيض ولا كلشي زرق ولا كلشي كحل. الا عرفت نماريي لي كولور سي بيان. سروال كحل، قميجه بيضاء، فيستا موطارد ماشي مشكل. المهم هو نكون لو ستيل فيستيمونتير ديالي مزيان. ماشي نمشي لابس بولو ولا تيشيرت ولا سبرديله ولا سروال ديال الجين. داكوغ لا. اسي ديفيتي هادشي. vous devez ما يكونش عاوتاني واثق من نفسي اكثر من القياس. بيان سور هبه سي بيان. il faut toujours garder le sourire. مابقاش عا كنفرنس في الخاوينه. الضحكه راه عندها حقها. داكوغ داكشي حد قدو ما نكونش باسل. il faut être il ne faut pas être trop sûr de toi. ما تكونش عاوتاني très arrogant حاس براسي. لا sûr de moi dans la limite. ما خصنيش نبين لو ستريس ديالي. داكوغ باسكو ليطا ديال خصكم تحطوا راسكم بان لو في دو باسي ان انتروتيان سي ان ايطا دو في نورمال. حاجه عاديه. خصني ميتريزي. جو دوا تو ميتريزي. جلستي هضرتي حركاتي وما نبينش لو ستريس ديالي.
علاش؟ حيت الريكروتور لي ريكروتور راه كيروماركيو فاسيلمون. داكوغ. داك سكون ابيل لي تيك نيرفو. انا قلت لكم بحال ديك ترعيده د الرجال. نبقى جالس وكندير ها باغ اكزومبل يديا، ولا كنحرك، ولا كنقرقب في الطبله، ولا كنترعاد، ولا كنحك في شي بلاصه، ولا داكوغ. عندي المضادر نبقى كل مره قيس مضادر ندفع ونجرب في مضادر، لا. داكوغ. سي دي تيك اللي خصكم تحيدوهم. فوالا vous devez être le plus à l'aise possible. كاينين دي زيكزارسيس دو ريلاكساسيون تبقاو ديروهم. مثلا لا في حاول تنطل شويه ديال الذكر سيدي ربي، تلق شويه ديال القران في وديناتي ونعس نرتاح به. منين نكون غادي لونتروتيان ماشي بالضروره نكون غادي كنتصنت جو سي با الخالد ولا غادي نشط، بغيت نشطوي شويه، ولكن حاول مثلا تصنت شويه ديال الموسيقى اللي غادي ترولاكسيني وترخيني تخليني نكون مرتاح. حتى هذا شي حاجه اللي نقدر نديرها. هذا واحد الحاجه اخرى. من مش من واحد ليغوغ كدار ان الناس كي آه، منين ندخل لو روغار ديالي ماشي نبقى مفيكسي في داك لو ريكروتور نتمر عليه كنشوف فيه، لا. وماشي تاني عاوتاني عينيا الا فوا ما نكونش متمره كنشوف فيه ما كنحركش، ولا عينيا كيديفي وكنشوف لتحت كنشوف الفوق كنشوف كذا. دونك خصني نلعب اونتر لي دو. داكوغ. s'il vous plaît arrêtez de parler de vous. الوغ تبقى تعاود لي شي قصه حياتك، يجبد لك شي حاجه اللي كتفكرك بشي حاجه وتبقى تعاود لي قصه حياتك، لا. ça c'est des choses à éviter. aussi éviter de réciter le CV. من يقول لك لو recruteur parlez-moi de vous ما تعرضش عليه لو سي في، حيت الا عرضتي عليه لو سي في غيقول لك مي écoutez ce que vous venez de me dire je l'ai devant moi في لو سي في. dites-moi autre chose. دونك ديما داكشي اللي حطيتيه في السي في تقدر تقولو، مي جو بريفير انك tu le dis autrement. داكوغ. تعجنو تقولو بطريقه اخرى، او لا تزيد تكومبليتي شي حاجه انت ما كتبهاش لو سي في، ان ديتاي اللي انت ما كتبوش لو سي في. ما نبداش حوايج اخرى ايفيتي. ما نهضرش من الاول على لا ريمونيراسيون الا كنت غادي بوغ ان بوست ديال الخدمه ماشي ستاج. ما نهضرش من الاول على على الخلاص، ماشي من الاول. حاجه اخرى. تكون غادي وما عارفش ديك الشركه اللي انت غادي تخدم فيها ولا غادي دوز فيها ستاج شركه ديالاش واش كدير. خاصك تكون بيان رونسيني على لا سوسيتي. داكوغ. vous devez être bien renseigné على لا سوسيتي، شكون هي لا سوسيتي، شكون هو مولاها، فوقاش حلات، شنو لي زاكتيفيتي اللي كيديروا، كلشي خصكم نتا تعرفوا، حيت هادو سي دي كيسيون اللي غيطرحوا عليك. كوا دوطخ. خص يكون عندك دي كيسيون ا بوزي، لان الغوكروتور تيقول كاسكو vous avez des questions à poser. وجد دي كيسيون ديهم معاك في راسك بيان سور، ماشي داكور. بريباري دي كيسيون ديهم معاك. وحاولوا كونوا اذكياء و essayez de préparer des questions pièges. D'accord. Euh, voilà, donc je pense que je vous ai donné quelques conseils à suivre. Ah, pardon. Pour les, yep, pour les entretiens. Je... Éviter les couleurs attirantes. Oui, il faut éviter les couleurs attirantes. Il faut être discret. Alors j'ai dit présentable, élégant, mais pas attirant. Discret. C'est ma première fois que je viens de voir le temps live. Vraiment, je te félicite et je remercie tes idées et ton encouragement. Chapeau. Bah, je vous en prie, Yusra. Alors, les amis, بقات لي معكم واحد 5 minutes parce qu'à minuit il faut que je m'arrête باش نمشيو نعسو نرتاحو. داكوغ. وغنحاول ان شاء الله ندير ان اوتر لايف دوما ونزيدو نكملو الهضره على هاد الشيء، نيت على هاد لي زونتروتيان دومبوش وشنو الحوايج اللي نديرو اللي ما نديروش. فوالا. اسكو vous avez des questions قبل ما نمشي؟ si vous avez des questions it's time. بعد 5 دقائق نحاول نجاوب على الاسئله ديالكم. si vous avez des questions. بزاف الناس مشاو ينعسو، جو كومبرون إلي طاغ، سورتو اللي عنده غدا قاري ولا عنده شي اونتروتيان ولا عنده خدام. انا حيت غدا ما تنخدمش، ما نجي والو غدا اصلا.
comment ça des questions pièges à préparer pour l'entretien. Voilà, c'est comment je vais vous donner des exemples de questions pièges. غنحاول ندير غدا لو لايف شويه بكري. دونك غنحاول الى بون جو فو برومي ريان سي با سور مي الا ما مشيت فين غدا ولا كان عندي شي مجمع مع العائله غدا السبت نحاول ندير لو لايف شويه بكري مع ديك 9 9 دونس. فوالا ما نوعدكمش بون توكا الا كان غيدار لايف راه غادي نديروا ليه لا بوبليكاسيون سور لو جروب ça c'est sûr. Une liste RH à jour. Est-ce que vous en avez? Est-ce que vous en avez? Qu'est-ce que vous voulez dire par Khalid par une liste RH à jour? Parce que liste RH نقدر نفهم فيها بزاف د الحوايج. سارة فكري سارة فكري سارة فكري سارة فكري قالت لي صيفطات سارة فكري. اسمعي سمحي لي جوج الحوايج واي عافاك عاوني بلاتي مع الخمسة واخا حيت رانا في اللايف نفيقك مع الخمسة الصباح اها ديال الأولى والثاني سمحي لي حيت ما خرجتش دابا tu as tout mangé. ضروري مشيت السكر ماشي مشكل. هو prends une banane. Il y a assez de magnésium. ضروري سعيد Prends une banane. عرفتي ايماجين خالتي مريم سخفتو علاش؟ خالتي مريم قالت لي صافي خصني نهضر نكمل سيب الاسئله. شنو عندك غدا؟ عندك غدا السيميو؟ ها عندك غدا السيميو؟ ميكروبيو انا عندي قلت لها 53 ميكرو خصنا نعرفوا واش كيديروا منين يديروا فين كيكتشفوا ديال بلاصه كاينين كيديروا الدياغنوستيك ديالو 53 ça, ميكرو tu te sens prêt? Pourcentage. Pourcentage. ماشي مشكل. غدا الصباح نكمل 80% نهضر معاك نكمل 100%. وما عادش غتهضر معايا. هي الصباح قالت لي الا فاقت بكري تعيط لي انا قلت لها مع نفيق مع 5 وانت فوقاش عندك الكونترول؟ ماشي عندك. طلع داكور. دابا بغيتي نفيقك في الخمسة. انا غندير ريفي ولكن انا عارفك انت كالعاده. صافي je te réveille. Désolée, c'était mon petit frère. نفيقوا الصباح مع الخمسة. الوغ ما وصلنيش الميساج ديالك l'adresse email des recruteurs. C'est Khalid. J'ai envoyé واحد il y a longtemps في الجروب نيت ديال ياسين لحت واحد لسته طويله عريضه ديال بليزيور ادريس ايميل ديال دي ريكروتور. غادي نعاود نقلب عليها وغادي نشوف مع محسن واحد من لي زادمينستراتور دو الجروب الا كاين كيفاش نديرو نعاودو نجبدوها ونعاود نصيفطها لكم. فيها بزاف ديال لي زادريس ايميل ديال بليزيور سوسيتي ماروكين. داكور y a pas de problème. Alors je vais le noter comme ça ما ننساهاش. alors ما وصلنيش الميساج ديالك حبيبتي. alors adresse mail recruteur. Bon, les amis, it's time to aussi ما صيفط لك ميساج بريفي. alors زينب الريفيه ما عرفتش علاش ما طلعوليش ميساجات ديال شي وحدين تيقولوا لي صيفط لنا كومون. انا تنشوف هنا. بون نعاود نقرا. الوغ غادي نصيفط لكم غير لو سين اللي وصلني ميساج ديالو. غنصيفط ليه غير لو سين ديال اوكي زعما يعرفني رانا توصلت بالميساج. مي راه ما غنقراهمش دابا تو سويت غنقراهم تنسالي اللايف باش نتكونسونطرا مع كل واحد. دونك فوالا سي بون جي reçu. سي بون جي reçu. الوغ نحيد هادو نسدهم. مونيا
واخا الوغ منيا هي اللي قالت لي، واش منيا هي اللي قالت لي قلت به. يا با دو بروبليم، هي ان ميساج. ساره فكري، ساره قالت لي صيفطات لي ميساج. ساره ما طلعتيليش ساره. ساره فكري ما طلعتليش، ما عرفتش علاش. سي با علاش ما طلعتليش. توكا راه جي اكسبتي توت لي انفيتاسيون زعما سون اكسبسيون، ما كاينش شي حد اللي صيفط لي انفيتاسيون ما جاوبتوش، زعما ما اكسبتيتوش. ربي شاهد علي انني جي اكسبتي توت لي. الوغ سامحيني. مرحبا. بغيت ساره فكري ما طلعليش بنتي لو ميساج ديالك. بون on fait ça. ساره فكري ها هي. كيفاش ما طلعليش الميساج ديالك؟ فوالا دابا عاد بان لي. الوغ كيفاش يا با دو بروبليم مع ساره فكري، قريت لو ميساج ديالك وهادشي اللي قلتي راه عجبني. يلا بيني لي حنتي يديك الوغ. حتى نتيا من الناس اللي بغيتهم يبقاو يصيفطوا لي دي ميساج طول لي جوغ باش نعرف اشنو درتي، باش نشوف واش هاد التغيير غير غتبقاو عليا هي بالشفاوي ولا غادي تحركوني شي تحرك هو هذاك. ما بغيتش هي الشفاوي، ما تعجبنيش بنادم فيه غير الهضره يبقى غير يقول غندير وما يدير حتى حاجه. يا لهوي كنت غادي نسد هادشي. الوغ ميساج بريفي تقدري تشوفيه. ميرسي. زينب الريفيه قالت لي قراي الميساج. زينب الريفيه فينا هي زينب الريفيه؟ الوغ زينب الريفيه. زينب ها هي. زينب الريفيه. استفدت منك بزاف، بغيت نقولك انا دوزياماني في بروش كوميرس وما بغيتش نشد دبلوم نخدم، بغيت نكمل قرايتي دون علمي. ما عرفتش واش قبلوني ندير، واش اوبليجي نكون بارمي لي 3 بروميي. على حساب زينب فين بغيتي ديري لا ليسونس بروفيسيونيل، في نفس ليكول. الا كان في نفس ليكول سوليهم هما، قول لهم الا بغيت ندير لا ليسونس بروفيسيونيل عندكم شنو كيسكيل فو. داكوغ. سينو ما كانش لا بوسيبيتي عندكم بغيتي ديريها في نوتر ايتابليسمون، سولي. من دابا كيسولوا الناس باقي ما ساليتيش القرايه خاصك تمشي تسولي. الا بغيتي تكوني اكسبتي اشنو خاص، ماشي تسالي عاد ندي نجري. دابا انت في دوزيام اني سيري سولي على راسك شنو لا سبيسياليتي اللي بغيتي ديري فيها لا ليسونس بروفيسيونيل وقلبي. داكوغ. تلفتي في لي زيكول ما عرفتي ما ديري، قولي لي غير اش من مدينه وانا نقدر نساعدك بدي زيكول اللي يقدروا يقبلوك بالدوزيام باك بلس 2 انك ديري ليسونس بروفيسيونيل. داكوغ. باغ ساره فكري جي اكسبتي لها. يسرا وانا يسرا زرحرات. يسرا لا هادشي وراه حتى عندي بزاف ديال لي ميساج. يسرا يسرا شنو قالت لي يسرا قالت لي اوه هادشي
يا شحال كتبتي يا يسرا باش نقرا هادشي كلشي. Alors, je suis vraiment très chanceuse parce que je vous ai trouvé un bon moment. Ouf, فين. Très bien. سارة، غنتظر ننتظر لا رياكسيون ديالك، غنتظر شنو غادي ديري. الوغ غادي نسد سارة دابا وغنقرا يسرا باش نقدر ندير الخاطر شويه لكلشي، واللي ما جاوبتوش دابا تو تسويت في اللايف نجاوبو في ان اوديو سور ميسنجر. داكوغ، ندير لكم دي زوديو حيت باش ما نمكليش، باش ما نبقاش نكتب السهل هو انني نهضر ونصيفط لكم دي زوديو وتصنتوا ليهم. داكوغ. بون لي زامي، باش نقدر نرضي الجميع. يسرا انا غنجاوبك دابا شويه سي فو بلي اختي. خليت لك ميساج بريفي ايمان. داكوغ، غادي نقرا لو ميساج بريفي ديالك ونرد عليك. الوغ غادي نحلو دابا باش يبقى قدامي. ايمان، ايمان تي اف، ها هي ايمان تي اف. اوكي غنقراه وغادي نجاوبك في ان اوديو نصيفطو لك دابا. منيا، منيا حتى هي نقلبوا لها على الميساج ديالها. فين هي منيا؟ هو هادي، هي هادي، فوالا منيا. ها انتم واش كنكذب لكم؟ ها انتم هما لي باج ديالكم حلهم. هادي ها يسرا، ها ايمان، ها منيا. نتوما الاخرانيين اللي بقيتو معايا دابا. يا انا غادي نقرا لي ميساج ديالكم وغادي نجاوبكم. ناتي شكون اخر؟ يسرا غادي نجاوبها. ساره فكري جاوبتك. دابا ندير اون ريشيرش في جوجل. اوكي. في الجروب. وي ديرها سي خالد، دير غوشيرش في الجروب غادي تلقى لي زادريس ايميل. او سيمانه صيفط لك ميساج بريفي. زينب الريفيه، زينب الريفيه. قريت الميساج ديالك، بغيتي نشوف واش قريت ولا ما قريتوش. زينب زينب الريفيه، ها هي. هي زين، انت اللي جاوبت قلتي لي بغيتي ديري لا ليسونس بروفيسيونيل. دونك تري بيان، دونك قريت. الوغ نجاوب نكونفيرمي هاد الناس اللي صيفطوا لي. ها نتوما باش ما تقولوش راه تنكذب. ها نتوما كاع الناس اللي صيفطوا لي دي انفيتاسيون جي اكسبتي تو الموند. تو الموند جلي اكسبتي سون اكسبسيون. ولكن ما نكذبش عليكم، راه اللي غلقان صيفط ليا شي حاجه ماشي في المستوى ولا شي قله الحياه ولا قله الاحترام، يكون عوال على راسو احسن بلوكي سوبريمي غادي نديرها لي، لان انا ما داخلاش هنايا باش ندير شي حاجه ما هياش. الوغ merci Manal et bonne nuit. C'est le père qui écrit un message privé. Très bien. Les filles, ben, je vous dis شكرا جميعا انكم بقيتوا سهرانين معي 3 ساعات. نتمنى انني ما نكونش كنت ثقيله عليكم، وانني هذاك الشيء كاع اللي قلت اليوم يفيدكم، ومازال غادي نقولوا حاجات اخرين بزاف. الحمد لله لو لايف ديال اليوم الا كان ناجح راه ناجح بكم، لان نتوما اللي درتوا تدخلات، نتوما اللي حطيتوا، نتوما اللي طرحتوا اسئله اللي خلوني نجاوب عليهم باش نحاول نفيد الجميع. شكرا لكم جزيلا 100,000 مره. و... كنتمنى انكم تتبعوا لي كونساي اللي عطيتكم كاملين دابا. يا ديروا هذيك لاجوندا اللي قلت لكم، وتبقاو تكتبوا لي. يعني الناس اللي جابوا لي قال لك راه غادي نتغيروا وغنتبعوا كلامك وموتيفيتينا، يكتبوا لي دي ميساج، صيفطوا لي دي ميساج ميسنجر كوم كوا ها شنو درت اليوم، ها شنو درت اليوم، ها اللي عجبني وها اللي ما عجبنيش. اسي دو فيغ سا. الناس اللي سولوني على اللغه الفرنسيه كيفاش يحاولوا يديفلوبيوها، كنتمنى انكم تبعوا لي كونساي ديالي. الناس اللي سولوني على كيفاش يدوزوا لونتروتيان، هادوك لي بيتي تروك اللي عطيتكم حاولوا تبعوهم. كوا دوطخ. شنو الحوايج اللي تكتبوا في الفورمولير اللي تيتحط لينا في لونتروتيان ملي تيسولوك تكلم على روحك. دونك نتمنى انكم تكونوا تبعتوا هادوك لي كونساي. كيفاش ندوز ان انتروتيان. دونك عطيت واحد النبذه بسيطه، واخا ماشي هو داكشي كامل، المهم غير كيلكو هذا. الحوايج اللي خصني ايفيتيهم في ان انتروتيان هضرت على كيلكوزان ولو انهم كاينين بزاف. المهم انا حاولت نعطي غير شي شويه. فوالا دونك بقاو ليا دو دي سود حوايج اخرين غنهضروا عليهم ان شاء الله لا بروشين فوا سي سور اي سيغتان. دونك غادي نتوقف هنايا، وكنقول لكم مره اخرى شكرا جزيلا ولا لا يخطيكم عليا. ونتمنى تبعوا لي كونساي ديالي، ونتمنى يكون تغيير عند بزاف د الناس فيكم، وان هادشي يعطي الثمار ديالو. والله الا لقينا شي ساعه ما احسن من هادي، وان شاء الله مازال بزاف دي سوربريز كينتظرونا جميع ان شاء الله. قبولاتي إليكم جميعا، وتصبحون على ألف خير، ونلتقيو إن شاء الله في لايف جديد. ممكن غدا، ممكن بغدا، نحاول نلقى وقت قريب إن شاء الله باش نديرو ندخل لايف. مع السلامة، كنبغيكم بزاف.
مع السلامه، تصبحوا على خير.